اليوم أنا جاية أكسر كل هذه القواعد مع مالك بالخط العريض. أهلك مش عارفين شو عم تعمل اليوم؟ لا، ما حدا عارف. قررت أعمل مفاجأة لبوم هيك للكل معك. أنا طالع على بالي إنه أنا يصير هذا الشيء معي، وقررت إنه أنا بادر فيه قدام كل الملايين والجماهير الغفيرة اللي عم تكون عم تحضرني. توني مطلوب.